سبب الشخير هو انقطاع التنفس أثناء النوم. يصير شيء اسمه سليب أبنيا. شو الأعراض؟ لما تصحى الصبح متكسر تعبان برغم إنك نايم 10 ساعات، كذلك طول اليوم ما في طاقة وتتعب لأي سبب وتلهث من أقل مجهود وطفشان. أي طبيعي طول الليل وإنت نايم ما في أكسجين بجسمك. شو الأسباب؟ سمنة، تضخم اللوزتين، تغير مستوى الهرمونات، التدخين، الكحول، أدوية تؤثر على الدماغ، الرقبة السميكة ذات ممرات هواء ضيقة، أو مخدة تعبانة وغيرهم. الحل: صارخ أو غني بصوت عالي أو اقرأ قرآن كيفك لكن اعلى بالصوت. أنزل وزني، أحسن غذائي، أنام على الشق الأيمن وليس الظهر، المخدة تكون مرتفعة شوي، أعزف على آلة النفخ، آخذ مغنيسيوم، تمارين تنفس إجبارية قبل النوم لتفتيح الشعب الهوائية، الرياضة اللي تخلصك من الشخير، الركض، النط، صعود الجبال والهايكينج، وبس.